طيب. صباح الخير، كيفك؟ كيف صحتك؟ رمضان كريم. علينا وعليك. ان شاء الله كله تمام. الحمد لله. هلا اذا انت عامله شيء على الافطار بدك تعملي اكل اكيد. اكيد. ايه، اذا اكله انا بحبها بتربحي معي، ما بحبها ما بتربحي. هلا شو ما قالت بقول لا. شو عامله على الافطار؟ من خيرك عامله صفيه. ايه. وشوربه. ايه. صفرة. ايه. صحن فتوش. بلشت ارجف. ايه. بس رقاقات. ايه، ما هن كلهم ما بحبهم عشان ما. حجي شو تسحرت امبارح؟ شو تسحرت امبارح؟ ايه شو تسحرت؟ ليه كل العالم يتسحر وانا ايش؟ اول يوم لاني والله عليك ان شاء الله. لا ما هو على طول هيدا بيفطروا وبيتسحروا، حرام احكي. مناقيش وزيتون وجبنه ولبنة وينعاد عليك. هيدا هي. شو رايك انت؟ هل كل العالم قادرة تكمل؟ يعني بدي اوصل لك السؤال، الوضع المعيشي ثقيل صح؟ خستي 150 هلا ظهرت. ايه والله. ضمت الفجل ب 100، ضمت ايه. النعنع ب 100، ضمت البقلة. امبارح عم بشتري انا امبارح ربطة، كله غلا حرام. عم بشتري ربطة بصل اخضر، قال لي ب 100,000 لانه غليت، قلت له نحن معودين على وسختكم اصلا. ايه ايه حرام. بغلوا حرام، ما بيعرفوا للحرام. يعني صحن الفتوش هلا بدك 1000 500,000 800,000 مش حرام؟ بلا. حاج انتبه هلا بيضل يحكي معك بنسيك الهدية. حبيبتي ما في شيء من قيمتك، بدك شيء؟ كل عام وانت بخير. انت بخير.